FM. الكلمة ليك. Parce que le e-commerce في تونس مربوط, le client tunisien n'est pas assez bancarisé. Il y a beaucoup de marchés noirs, marchés parallèles. Donc même si vous avez beaucoup d'argent sur vous, cet argent n'est pas dans la banque. Puisque cet argent n'est pas dans la banque, il n'y a pas de carte bancaire. Donc le tourisme électronique et le commerce électronique d'une manière générale في تونس ما تقوم القيام كان ما يرجع l'économie ترجع déclarée وترجع les sociétés كلها déclarées وترجع منظمة وترجع العباد بانكاريزي. دونك هذا لو بروميير تشالنج افون داريفي, خاطر حتى تدخل ريستورون باش تعطي كارت يقول لك والله تي بي مكسر ولا ترشون. دونك كان سمعتش في الموبايلتي تونيزيا كونغرس ديرنييرمون تي ام سي 2016 الوزير تغشش شويه حتى على البريد التونسي اللي مازالوا يستعملوا في دي كارت معناها كلاسيك على الاخر. بار كونتر التكنولوجيا ما دخلتش الجمله كيما مثلا الفيزا توا مش قاعدين نتعاملوا بها في تونس. حاجات كلاسيكيه اللي ممكن تصعب برشا المأموريه على الناس باش تشري معناها لاشا اون ليني. دونك مشكله كبيره هذه. avez-vous un commentaire? Oui, il y a un autre sujet qui est lié, c'est que en plus le système de paiement sécurisé en Tunisie est extrêmement cher par rapport à la qualité du service. Les taux de commission des banques sont beaucoup trop élevés et alors qu'on est sur un marché où les taux de marge sont plutôt plus faibles que dans d'autres marchés, ça veut dire que la part que prend la banque n'est pas supportable par rapport au modèle économique de la société. Donc le site marchand lui-même, il n'est pas incité à utiliser le paiement sécurisé. Donc si d'un côté le marchand c'est trop cher pour lui et que le consommateur il préfère garder ses billets dans sa poche, on va jamais avoir du paiement sécurisé qui se développe, que ce soit avec la carte bancaire ou que ce soit avec le mobile payment. C'est un problème de coût. Mais cela étant, c'est pas pour ça qu'il n'y a pas de commerce électronique, parce que du point de vue juridique, lorsque vous appuyez sur valider ma commande sur le site, la commande elle est passée. Et donc le consommateur il est censé payer sa commande. Et aujourd'hui les systèmes de livraison permettent de prendre des espèces à réception, voire des chèques, et ensuite cet argent il est remonté au marchand. C'est le rôle soit des transporteurs privés, soit de la poste, soit du réseau de relais colis box stop. مرحبا بك مالك. سامحني ما رحبتش بك بكري. ونرحبوا بكافة مستمعين كاب اف ام وين ما كانوا. انا باش نعلق معناتها على الموضوع هذا كله على التجاره الالكترونيه. تذكر مالك حكينا المره اللي فاتت على السياحه التونسيه وقلنا اللي البرودوي عندنا مشكله نتاع برودوي في السياحه التونسيه, عندنا مشكله نتاع منتوجات في السياحه التونسيه. المشكل هذا نتاع المنتوجات هو اللي اثر على بقيه معناتها العوامل الاخرى الكل, معناتها على التو دو رومبليساج نتاع لي زوتيل, على الخدمه نتاع لي زاجونس دو فواياج اتسيتيرا. دونك هوني كي نحكيو على برودوي, نحكيو على انفراستركتور, نحكيو على جماليه المحيط, نحكيو على برشا حاجات, على الترونسبور ايريان زاده. دونك حكينا المره اللي فاتت وقلت لك انا مالك عطيتك معلومه, قلت لك اللي بالكاباسيتي معناتها دو رومبليساج اللي عندنا اليوم نخدموا 20 سنه التالي نخدموا بالكاباسيتي نتاع 1996 اللي وصلنا لها 167 الف سرير معناتها قاعدين اليوم نخدموا بهم في تونس. معناتها كاباسيتي ترجعنا العام 96 معناتها 20 سنه التالي. كلام اكدوا حتى توا سي طارق. انا نحب نحكي لك على السياحه الالكترونيه, خاطر السياحه الالكترونيه هو مش منتوج لكن هو بوتيتر ميثود اخرى جديده ولا توريزم الكترونيك. فوالا توريزم الكترونيك باش تهزنا باش تخرجنا شويه من معناتها من الازمه هذه الكلاسيكيه, مش تخرجنا ممكن واحده من التناغم مع العالم اللي قاعد يصير تو. معناها انا لازمنا ندخل على الشيل الانترناسيونال, لازمنا معناها قعدنا ياسر محدودين, معناها لازم ندخل شويه في حاجات جديده يزينا من السياحه الكلاسيكيه نتاع الوتله وجمل وصحراء اللي حاجه هذوما قاعدين نرى فيهم كل مره. شنو جديد يعني نشوف بلدان ما عندهاش معناها كما نقولوا طاقات, وتشوف ماليزيا, تشوف معناها تايلاند اللي يسمعوا في حاجات خاصه بهم, حاجات جديده اللي تشجع السياح باش يجيوا لبلادهم. هي السياحه الالكترونيه مالك هي تعطيك تقدم لك معطيات جديده من المارشي انترناسيونال. معناتها المارشي انترناسيونال تبدل برشا في الخمس سنين هذوما, تبدل برشا وفما معطيات معناتها لازمنا ناخذوهم بعين الاعتبار. توا نحن اليوم كي نحكيو مثلا على السوق الاوروبيه اللي هي سوق عندنا عليها برشا مشاكل, عندنا عليها بوكو دو ريكول سيزاني معناتها السنوات هذه. المارشي اليوم اوروبيان بار اكزومبل في 2016 معناتها النسبه نتاع البينيتراسيون تو دو بينيتراسيون دانترنت في الاوروب باش توصل 47% اللي هي نسبه محترمه على الاخر, معناتها امبيسيوز. هذه ناخذها بعين الاعتبار. احنا اليوم ما عندناش حتى دي زوفر, ما عندناش بوكو دوفر نتاع لي زوتيل ولا لي اجونس دو فواياج اون ليني, معناتها دو كوميرس اون ليني كما كان يحكي لورون ولا يحكي سي طارق. دونك هوني عندنا مشاكل بوتيتر تاع بانكاريزاسيون. اليوم كي نشوفوا احنا سنه 2014 بار اكزومبل 126
200 مليار يورو تصرفوا في هي مداخيل القطاع السياحي على الانترنت بالنسبه للقاره الاوروبيه. احنا وين من هذا الكل؟ شنو هي البار نتاعنا؟ البار نتاعنا ضئيله وضئيله على الاخر. هذا اذا كان عندنا بار جمله واحده. اليوم كي نشوفوا احنا المعطيات نتاع مثلا فيسبوك اللي التوانسه معناتها برونشي عليه على الاخر، عندنا ممكن اكثر من 4 مليون مستعمل نتاع فيسبوك كونت نتاع 5 ملايين تقريبا 5 ملايين كونت فيسبوك في تونس هونية، وعندك 1.2 مليار عضو نشط في فيسبوك في العالم الكل. نحن شنو عملنا؟ شنو هي الاستراتيجيه نتاعنا على الفيسبوك؟ الوتي هذايا اللي هو تري افيكاس تري بيرفورمون. اليوم مثلا نعطيك دي كومباني اللي تنجم تعمل بها انت اشا اون ليني ابارتير دو فيسبوك. احنا الشيء هذا ما وصلنالوش، مازلنا بعد عليه برشا. دونك هوني الاستراتيجي ديجيتال هذا ما نجم يكون كان عبر استراتيجيه واضحه، اون استراتيجي ديجيتال اللي هي تربحك في الكو كما قال. معناتها هوني باش تربح انت على نومبر ديز انترميديار، يكون معناتها برودوي يتكلف لك كما نقولوا 100 دينار باش يتكلف لك المستهلك معناتها الكونسوماتور فينال يوصل له ب 60 دينار هكا. وهذايا في صالح في صالح الشركه قبل ما يكون في صالح المستهلك راهو النهائي. وللمعلومه للناس اللي قاعده تتبع في التكنولوجيا، الفيسبوك قاعد يحسن في تكنولوجيا لاشون والليني توا. اللي احنا المشكله نستعمل فيسبوك كلاسيكي برشا حاجات عاديه، نقراو دي زارتيكل بار كونتر كي ندخلوا للفيسبوك اللي فيه البارتي كوميرس نتاعو نلقاو حاجات توتالمون ديفيرونت. معناها بالحق تعليق سي طارق على الموضوع هذايا. بالنسبه خلينا نوضحوا للخيال اللي يسمعوا فينا هاش استراتيجيه ديجيتال والديجيتال شنو بالضبط en 2 mots شنو يلزم نعملوا. دونك كيما قلت لك جيتي لو باران دو لاكس ديجيتال في استراتيجيه 2016 تاع لورون بيرغي، وقلت 3 حاجات. Le point numéro 1, c'est faire un appel d'offres pour nous faire, pour une société, pour nous faire un cahier de charge. Quand monter un cahier de charge, c'est un vrai métier. Un cahier de charge, qu'est-ce qu'on veut faire? Cap FM. الكلمة ليك.